السلام عليكم ورحمة الله متتبعي قناة لنتعلم ونعلم. اليوم إن شاء الله غادي نشوف معكم الصفحة 27 باج 27 من كتاب Mes apprentissages en français 3e année de l'enseignement primaire. غادي نبداو على بركة الله. Unité 1. J'écoute et je repère. هنا عندنا la lettre H et la lettre R. Une robe, une huppe. L'exercice 1. Frappe les syllabes, puis trace une croix quand tu entends ch. Le son ch. يعني كيكون بحال هكا. Le son ch أو الصوت ش. نبداو هنايا. Une huppe. هنا ما سمعناش huppe ما سمعناش le son ش. هنا un chat. Un chat. إذا سمعنا le son ش. هنايا niche. Niche. كاين le son ش. Une cheminée. Une cheminée. إذا سمعنا ش. cheminée. Le son ش. كان هذا هو l'exercice الأول. دابا نمرو أ. Encadre les mots où tu vois H. الكلمات اللي غنلقاو فيهم H غادي نديروهم في كادغ. غادي نديروهم encadré. Et souligne les mots où tu vois ش. Le son ش. فين ما نلقاو le son ش يعني CH نديرو سطر تحت منه. Un hôpital. Un hôpital. لاحظوا هنايا كاين H. إذا اش غنديرو له كادغ. Une poche. Une poche. souligné نديرو سطر تحت منها لأن فيها le son ش. Une tâche. Une tâche. نديرو سطر تحت منها le son ش. Un homme. Un homme. إذا غادي نديرو كادغ. علاش؟ لأن فيها la lettre H. Une hache. Une hache. لاحظوا H أول كلمة ما كتقراش كتسمى هنا H ميات. Une hache يعني غنديرو كادغ لأن فيها la lettre H. هنا le thé. Le thé. إذا هنا كذلك كاين la lettre H. نديرو كادغ. وكان هذا هو l'exercice الأول. اسمحوا لي ما وضحتش معكم الصورة. غندوزو l'exercice الثاني. B. Souligne la lettre H chaque fois que tu la vois. عفوا. Souligne la lettre H chaque fois que tu la vois. هنا غادي نسطرو على la lettre H فين ما لقينا. هنا une cheminée. Une cheminée. هنا عندنا le son ش. هنا un hôpital. Un hôpital. La lettre H. Hier. Hier. H. Une histoire. Une histoire. H كذلك. Une chemise. Une chemise. هنا le son ش. دابا غادي نمرو C. Entoure la syllabe où tu vois ch. Entoure la syllabe où tu vois ch. يعني فين ما لقينا لا سيلاب اللي فيها ش سي اش غادي نديرو عليها دائره هكا ندورو عليها. شميز. شميز. اذا هنايا هذه هي لا سيلاب اللي فيها ش. نيش. نيش. كذلك هذه هي لا سيلاب اللي فيها ش. شميني. شميني. اذا هذه هي لا سيلاب اللي فيها ش او le son ch. نمرو deuxième exercice. Frappe les syllabes puis repère le son qui se répétait. دابا غادي نفرابيو les syllabes ونشوفو نحددو le son qui répétait. الصوت اللي كيتعاود. عندنا هنا un robot. Robot. Un robot. شنو هنا؟ Une radio.
une radio. Une radio. هنا une robe. Une robe. نتوما متكتبوهمش، غير انا كتبتهم لكم باش تعرفوهم وصافو. une robe. شنو كنسمعوا لحد الساعه ملي بدينا كنقراو؟ un robot, une radio, une robe. شنو كيتعاود الكلمه بزاف هنا؟ une tortue. Une tortue. Un robot, une radio, une robe, une tortue. هنا كنشوفوا بان كنعاودوا بزاف لا لتر ار. روبو، راديو، روب، tortue. إذن puis repère le son qui se répétait. Et dans le son qui se répétait, R, R. On va répéter R, R. Radio, robot, robe, tortue. R. إذن هنايا غادي ندوزو A. Encadre les mots où tu vois R. هنا الكلمات اللي غنلقاو فيهم R نديرو عليهم كادر أو مستطيل، يعني نكادغيوهم. نحاول نبسط لكم بزاف. ان غا، ان غا. حنا واش هنا كنسمعوا كنشوفوا عفوا لا لتر ار. وي ها هي كاينه، ندير كادر. اون رام، اون رام. وي لا لتر ار. ان دومينو، ان دومينو. كاينه لا لتر ار هنا؟ لا. دي او ام اي ان او. نو، ما كايناش لا لتر ار. ان لافابو، ان لافابو. كاينه لا لتر ار؟ نو. ال ا في ا بي او. ما كايناش لا لتر ار. ان روبو هي اللي كنا قرينا هنا. ان روبو. اذا شنو نقول لا لتر اللي كاينه الاولى؟ ار. غو، غ مع او. غو، غو بو. تي ما كنقراوش ملي كتكون في التالي بوحديتها. ان روبو. اذا غنديرو كادر. ان غادي. اذا ها هي لا لتر ار هي الاولى، مع ا غنقراوها غادي. كذلك اس هنا ما كتقراش. ان غادي. نعاود نقرا معكم الكلمات. ان غا كما قلت لكم تي ما غتقراوهاش. ار ا غنقراو غا. ان غا. اون غام، اون غام. ان دومينو، ان دومينو. ان لافابو. هادي وهادي راه ما فيهمش غير قريتهم معكم باش تعرفوا تقراو. ان روبو. طي في الاخير ما تقراوهاش. روبو. ان غادي. اس هي ما تقراوهاش. اذا اللي فيهم هادي وهادي وهادي وهادي. ان غا، اون غام، ان روبو عفوا. ان غادي. دابا نمرو l'exercice B. L'exercice B, souligne la lettre R chaque fois que tu la vois. فين ما نشوفوا لا لتر ار نسطروا عليها. لا لتر ار هي هذه اللي بالاحمر، عقلوا عليها مزيان وغادي نقراو هاد الكلمات. وفين ما نشوفوا لا لتر ار نسطروا عليها. شوفوا في لا لتر مزيان وعقلوا عليها مزيان ونمشيو نقلبوا عليها في الكلمات. فين ما نلقاوها نسطروا عليها. une route، une route. اذا هذه هي هذه غنسطر عليها. هذا هي اذا لا لتر ار. عقلوا عليها مزيان. فين ما شفتوا هذه عرفوها هي لا لتر ار. une radio، une radio هو هذا اللي قرينا هنا الفوق. اذا هو une radio هو المذياع باللغه العربيه. اذا ها هي لا لتر ار. une rue، une rue. اذا ها هي لا لتر ار. ديما نعقلوا على هذه هي ار، ها هي ار. ان repas، ان repas ها هي لا لتر ار. une mare، une mare ها هي لا لتر ار. اذا دابا سطرنا على جميع الحروف ار، يعني جميع الكلمات اللي فيهم عفوا حرف ار. ها هي ها هي ها هي ها هي هي. اذا لا لتر ار ما خصناش نساوها مره اخرى. فين ما نشوفوا نعرفوا لا هذه لا لتر ار صافي ونعقلوا عليه باش نعرفوا نقراوه. هنا
entoure la syllabe où tu vois R. فين ما كانت شي مقطع صوتي فيه R غادي نديرو عليه دائرة. صافي، فين ما لقينا شي مقطع صوتي فيه R أو لا لتر R نديرو عليه دائرة. هنا غو بو R أو كنقراوها غو بي أو بو غو بو. إذا هنايا شنو كنسمعو وشفنا كذلك لا لتر R، هذا هو الأول. إذا غنجيو ندير هنايا ندور عليها بحال هكا. هنا أغيكو، لاحظوا اش ما كنقراوهاش ملي كتكون في الاول، اللهم الا كان معها سي عاد كنقراوها. الا كان سي مثلا هنا هكا غنقراو شا. دابا هنا ما كايناش، اذا غنقراو أغيكو. اذا فين سمعنا ار؟ هنا في هاد لا سيلاب هادي غندوروا عليها. غو با اس كما قلت لكم ما كنقراوش في التالي، غنقراو غو با. فين سمعنا ار؟ سمعنا في هاد لا سيلاب الاولى هادي. اذا غادي ندوروا عليها هكا، وبهذه الطريقه غنكونوا سالينا ليكزيرسيس ديالنا وساليناه صحيح ان شاء الله بحول الله وما خطأناش فيه، وتعلمنا لا لتر اش وتعلمنا لا لتر ار وتعلمنا بان لا لتر اش ملي كتكون في اول كلمه وما كاينش سي قبل منها ما كنقراوهاش، كنقراو مباشره الحرف اللي كيجي من موراها. وتعلمنا لو سون ش. وكنتمنى انني نكون فيتكم في هذا الفيديو، والى اللقاء في فيديو اخر بحول الله، ودمتم في رعايه الله.